بخير صافي على جوستيفيكاسيون مزيان. شحال حسبنا من ليميت هنايا؟ وحده. تنمشيو للورقه اللي عطاونا ديال لي زانتربريتاسيون وتنشوف شوف فيني تنشوفوا لي زانتربريتاسيون شحال من ليميت حسبنا وحده اكس طون فيغ اش نومبر ولا لانفيني اكس طون فيغ 1 نومبر اكس طون فيغ زيرو. اكس طون فيغ نومبر اش عطاتنا لانفيني اللي غنمشيو لهذاك الريزومي اللي عندنا x tend vers a, f de x tend vers l'infini. Alors CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à هاد le nombre اش غادي x. صافي باين. On a هاي limite quand x tend vers 0 plus f de x égale شحال moins l'infini. Alors CF admet une asymptote verticale d'équation x égale à 0. استاذ واش غنقصوا ملي ما كتبتيش اللعب بحال هكا بطبيعة الحال. شحال غنقص لك اش نقصك داكشي اللي حطوا على الحلقه واش يحسبها لا ما يحسبهاش هي نقصك داكشي اللي علاش حط ما نسيتيهاش ما يحسبهاش لا هي ماشي ضروري صراحه تكتبها ولكن ولفوا تكتبوها من هذا تحفظوا القواعد نتوما ما باقيش تنساوهم ومن هذا تكون لا ريداكسيون القيه. شوف بدر هنايا شوف هنايا 2 ولكن ما خصناش ندير لهم شي حاجه ما طلبوهاش هادشي مطلوب منك في الحقيقه. صافي لا دوزيام كيستيون شحال طلبوا منا من ليميت في لا دوزيام كيستيون 3 ليميت. لا ليميت x tend vers plus l'infini f de x égale ما ننساش ليم ها هي x tend vers plus l'infini 3x moins 1 plus ln x sur x. تنجي تنعوض عندنا x tend vers l'infini ln de x sur x باش غنعوضها 3 fois plus l'infini هي شحال هي plus infini moins 1 ln x sur x quand x tend vers l'infini باش نعوضها 0 ديريكت. خصني نكون حافظ هذا الشيء. C'est plus l'infini moins 1 plus 0, il y a plus l'infini directement. Car, c'est la justification. Limite, quand x tend vers plus l'infini, ln de x elle est x. ln de x sur x égale 0. 0. La limite الأولى مشات. دوزو la limite الأخرى. La limite x tend vers plus l'infini, f de x sur x égale limite x tend vers plus l'infini, تندير كسر. 3x moins 1 x في المقام plus ln de x c'est la x 3x moins 1 plus ln x sur x تنفرق الكسر عمرك جات حتى ريزولتا ديالها. La limite quand x tend vers plus l'infini 3x sur x moins 1 sur x ln de x sur x هي شحال ln de x au carré بغات تمشي هادي مع هادي بغات تبقى لنا هي شحال. La limite quand x tend vers plus l'infini 3 moins 1 plus 0 هادي تنعاود نعوض تنمشي للوسخ 3 moins 0 plus 0 ln de x sur x 3. puissance شي حاجه x tend vers l'infini 0 égale 3 car limite de x tend quand x tend vers plus l'infini ln de x على x au carré est égal à 0. ها الليميت الثانيه اش بقات لنا لا ليميت الثالثه اش بغاو فيها هما ln de سميتو f de x la limite x tend vers plus l'infini ديال f de x moins 3x égale وتنعوض plus l'infini f de x قلنا هي شحال 3x moins 1 plus ln x sur x moins 3x. هذا ما تسولونيش صراحه هي موازن بغيت نمشي هذيك مع الاخرى ديريكتومون هي البطاطس بغيت نمشي هاد 3x moins 3x مشات بحالها بغيت تعطينا هي limite quand x tend vers plus l'infini moins 1 plus ln x sur x 0 بغيت moins 1 plus 0 اللي هي moins 1 car بلاتي يعني معاك بلاتي plus l'infini ln x sur x égale à 0. oui استاذ لا جينا ديريكتومون نقزنا هاد ليطاب ودرنا موازن لا خطا هادي راه فورمان ديتيرميني وحتى هنايا ماشي غنجي ندير هاد ليطاب في 3 راه نكتب هادشي حتى 3 وحيد بحال لا فورمان ديتيرميني هادي راه فيها بلوس انفيني لا بلوس انفيني لا زعما درت 3 مع 1 على اكس زائد ln دو اكس وما درتش هاد ليطاب هادي ماشي ضروري صافي هادي ماشي ضروري ولكن ما يمكنش تجي تحط من هنا لهنايا تكون فورمان ديتيرميني صافي واضح مزيان. لانتربريتاسيون مزيان شحال من ليميت حسبنا 3 ليميت بارفوا راه ما تكونوش في نفس السؤال تكونوا في اسئله متابعين نكون لازم شويه انتيليجون. اون
علاش نبغي نجمعهم كاملين باش ما عمرنا نساو القواعد. داكشي اللي درت. ليميت quand x tend vers plus l'infini f de x شحال عطاتنا plus l'infini et limite quand x tend vers plus l'infini f de x sur x égale à 3 et la limite quand x tend vers plus l'infini f de x moins 3x égale à moins 1. Donc باش بنخدموا بهذا الريزولتا وهذا الريزولتا. Alors اللي موراه l'interprétation. CF admet une asymptote oblique d'équation Alors, y voilà, est égal à CF 3x admet moins 1 au voisinage de plus l'infini. Une asymptote qui dira Oblique. oblique D'équation d'équation h y y égale اشنو وين بيجيب a 3x هو moins 3 1. 3x moins 1 و b هو moins 1 au voisinage de plus l'infini. راه شي خصو يتعاود هادشي راه خصو يتعاود. انا تنعاود نقول لكم الهضره اللي كنت نعاود لكم الاول تلعبوا ما درتوش بها صافي. ملي ما تعاودوش هادشي ما تلوموا راسكم في الاخر تلعب. اللي ما عاودش هادشي راه بيلوم راسو. انا كنت عليكم 3 قال لك étudier le signe ديال f de x moins 3x moins 1. شوف بدر بغينا le signe ديال f de x moins 3x moins 1 sur 0 plus l'infini. اول حاجه خصني نحسب هو نحسب f de x moins 3x moins 1 شحال تسوى. اول حاجه ياك حنا بغينا لو السين ديال هذا تساوي ln de x على x. اييه حنا اول حاجه ما عندناش f de x moins 3x moins 1. واش بنجي ندير لها لو السين حنا هي كاع ما عنديش ما حاسبهاش؟ لا. واش فهمتوني؟ يعني خصني نحسبها هي الاولى. واش واضح؟ f de x هي شحال؟ هي 3x moins 1 plus ln de x sur x moins 3x moins 1. هادي بدنا نقسم منها نفسها. اش بيطرى هاد الجوج؟ الله يعاون. بطاطسنا هي ln x. دونك الا بغيت ندير لو سين ديال f de x moins 3x moins 1 هو لو سين ديال ln de x sur x. وعندنا x appartient h 0 plus l'infini. كي داير الا كان x appartient 0 plus infini كي داير يعني x strictement supérieur à 0. الا كان x appartient 0 plus infini c'est-à-dire il est strictement positif. دونك نقدر غادي نطيرها. Alors le signe ديال f de x moins 3x moins 1 est celui ديال ln de x. Alors واش غادي معايا؟ واش خدمناها بزاف. انا نقول لكم لو سين دو ما عنديش ديال هذا عندي لو سين ديال f de x moins 3x f de x moins 3x moins 1 est celui de ln de x. ولو سين ديال ln de x تعرفوا نلقاوه. نمشيو نحلو بعدا ليكواج. ln de x est égal à 0 équivalent x égale à e puissance 0 اللي هي 1. ونجيو ندير طابلو دو سين وهنا نكون جاوبت. وهنايا ما غاديش ندير ln de x في هاد في الطابلو دو سين. علاش؟ حيت ماشي هو اللي مطلوب. f de x moins 3x moins 1. علاش لانه لو سين ديال f de x moins 3x moins 1 هو لو ميم ديال ln de x صافي. 3x moins 1 وبندير هنا 0 ما ننساش جوج شرطات حيت اوفير بلوس لانفيني 1 plus moins. لو سين مضروب في ln. بداو يطلبونا طابلو دو فارياسيون من بعد. لا ما كاينش طابلو دو فارياسيون. ولكن تيطلبونا في شي حاجه. الا كانت اف بريم. الا طلبونا اف بريم تيجيو لنا طابلو دو فارياسيون. هنايا الا طلبنا طابلو دو سين مهم بزاف. حيت بزاف سهل علينا. تعاوننا فاسيلمون في كونكاف كونفكس. حنا نديروهم بحال دابا ضفتوا لي هادو بعدا حيت كونكاف كونفكس ما تحطوش. لا ساهل بزاف ما صعبش. شوفوا هنايا قال لك étudier la position relative ديالاش بغينا لا بوزيسيون. غادي نشرح لكم لا بوزيسيون لا سوبر لا خدام ماشي لا بوزيسيون relative de CF ياك et la droite voilà delta l'équation ديال delta هي 3x moins 1. مكتوب باش تما 3x moins 1 صافي. وقت ما بغي ندير لا بوزيسيون ريلاتيف ديال CF لا كورب ديال F مع اون droite تيخصني ندير لو طابلو دو سين ديال f de x moins y. شنو لو سين ديال f de x moins y؟ هو لو سين ديال f de x moins 3x moins 1. بحال درناه ديجا درناه فاهمين؟ درناه في اللي درناها هو حسبنا لقينا ln عاونونا. لا صافي سالينا دونك هو لو سين ديالو عندنا واش فهم. وقت ما قال لك لا بوزيسيون واحد بلوس لانفيني واخا بلاتي خليني نشرح بعدا الكونسيبت. قلتي ما عرفتش هادشي لا ما عرفتش هو التصنتي ديال
قلنا الا بغينا لا بوزيسيون ريلاتيف ديال سي اف مع واحد لا دروات خصني لو سين ديال اف دو اكس موان ليكواسيون ديال لا دروات. نفترضوا ما قالوش لنا هذا السؤال خصني نديرو انا لراسي. هو في الامتحان الوطني ماشي شويه تشوفوا اسئله ديريكت. علاش؟ تيشوفك واش تعرف دير طابلو دو سين ها هو عرفتي ليه. ومن بعد واش تعرف دير لانتربريتاسيون ديال طابلو دو سين. هذه سي اون انتربريتاسيون ديال طابلو دو سين ديال اف دو اكس موان واحد لا دروات. واش مفهوم؟ ردوا البال. انا بغيت لو سين ديال اف دو اكس موان ايغريك. الا بغيت لا بوزيسيون ريلاتيف. اش هي بوزيسيون ريلاتيف؟ هي واش السي اف كاين فوق لا دروات ولا تحت لا دروات. صافي ها هو باش بنعرفوا فوق ولا تحت. هادشي اللي بنديرو دابا. دابا ما هي دابا دغيا داكشي خفيف ظريف ساهل. هادشي ماشي هادشي اللي صعيب. اللي صعيب واش في الحقيقه متعرفش. لا هادشي هو اللي صعيب بارابور هذا. دابا حيت كيسيون جديده بلوس لانفيني. شوف ردتي البال تندير لو سين ديال اف دو اكس موان ايغريك. اش هي ايغريك؟ هي هذه هي السي اف. لقينا هذا جوجك. هذه هي السي اف وهذا هو دلتا. ها هو باش ندير لكم بواحد لا كولور اخرى. هذا هو اش اف دو اكس هي السي اف صافي. وهذه هي اش دلتا. غادي معايا مزيان. دابا غادي نجي ندير هنايا بوزيسيون. تنكتب هنايا لا بوزيسيون relative de CF et delta. صافي. هاد الطابلو د سين ديال اف دو اكس موان ايغريك اللي ديجا درناه ما باقيش نعاود نقادو من الاول. نجي نحطو نخدم به موان. ردتي البال هنا فين ما كان عندنا موان تنقولو سي اف او دوسو دو دلتا. موان سي اف او اش دوسو. وإلا كان بلوس او دوسو. هادشي ما صايبش. اذا رتبها فين كاينه الخدمه؟ هنا ماشي هنا. هادي غير اون انتربريتاسيون ديال لي ريزولطا اللي عندنا. هادشي ما عرفتش انا الدق بزاف. عرفت الدق داكشي اللي صعيب. سي اف كيفاش بيكون او دوسو. انا نتفكر موان فيها السو الاخرى السو صافي. او دوسو غادي او دوسو دو دلتا. سالين. كاين شي سؤال اخر؟ كيف اسئله صافي. ها هو. نعاودو. وهنايا ما جيتش درت لكم لي زيتاب متابعين. درت لكم نتوما باش قالتو كلشي لراسكم صافي. يلا خدموا الاخر في هاديك دايرين 0 بلس ديال اف دو اكس هي اش هي لا ليميت. شوفي هنا ديال اكس موان 2 ال ان اكس بلس 1. راه لي ليميت كاع الاشكال ديال الليميت خدمناهم في الحقيقه. ولكن تبارك الله 0 موان 2 فوا شحال هي ال ان ديال 0 بلس هي موان لانفيني بلس 1. موان 2 فوا موان لانفيني هي شحال هي بلس لانفيني. وهذوك لي نومبر زايدينهم وناقصينهم ما عندناش مشكل صافي. دونك هاد لا ليميت ايغال بلس لانفيني. لا جوستيفيكاسيون هي اش car la limite quand x tend vers 0 plus égale ديال ln de x égale moins l'infini. On a la limite quand x tend vers 0 plus f de x égale شحال عطاتنا plus l'infini. Alors CF admet une asymptote qui dira d'équation x égale à 2 nombres. Alors, CF admet نعم لا ما كتبتوش une asymptote verticale d'équation x égale à 0. صافي مزيان. bien sûr la question 2. La question 2, je fais deux questions. Je vais montrer que la limite quand x tend vers plus l'infini, f de x tend vers plus l'infini. La limite quand x tend vers plus l'infini, f de x, ياش شوفي معايا بلا. La limite quand x tend vers plus l'infini, x moins 2 ln x plus 1. ملي تنجي تنعوضوا في الوسط اش تلقاو؟ شوف هنا ملي تنعوضوا في الوسط خاصنا بلس لانفيني moins 2 fois plus l'infini. اللي هي اش هي بلس لانفيني موان لانفيني. شكون هادي قلنا؟ فوالا. ولا كان عندنا اكس مع ال دو اكس نفسروا بيناتهم بلس ولا موان عطاتنا هاد لا فورم. اش تنديروا؟ تنعملوا باكس لا بيسونس كبيره ديال اكس. هنا لا بيسونس كبيره هي اكس. اكس فاكتور 1 موان 2 ال ان اكس سور اكس بلس 1 سور اكس. شحال عطينا هادي؟ تنعاود نمشي نعوض.
قلنا هذه اف اي تنجي تنعوض وحده اخرى عندنا بلس لانفيني فاكتور 1 قلنا ln دو اكس سور اكس اوتوماتيكون باش تنعوض عليها كان اكس تنفير بلس لانفيني بزيرو 1 sur هي 0 donc 1 fois plus l'infini يو بلس انفيني car ها لا justification ماشي واحد. لا بلوس لا plus l'infini هذيك f de x sur x مثلا directement f de x sur x ln x sur x قلنا شحال تسوى j'ai encore سكون la question petit b la question petit b اش قال لك la question petit b قال لك calculer la limite quand x tend vers plus l'infini de f de x sur x puis déduire que CF admet une branche parabolique. فهمنا au voisinage de plus l'infini à déterminer sa direction. كاين ثلاثه ديال لي سيتوياسيون اما غنحسب f de x على x تعطينا 0 de direction l'axe des abscisses واما تعطينا l'infini de direction l'axe des ordonnées اولا غتعطينا un nombre وغادي خصني نحسب f de x moins داك le nombre fois x. فهمنا نحسبوا la limite بدا x tend vers plus l'infini f de x sur x égale la limite quand x tend vers plus l'infini ديالاش x moins 2 ln x plus 1 elle n'a plus ou moins بيناتهم donc تنفرق ياك égale la limite quand x tend vers plus l'infini x sur x moins 2 ln x sur x plus 1 sur x هذا بيمشي مع هذا بيعطينا هو 1 صافي نديرها ديريكتومون بعد عطينا هي 1 كار هذيك تساوي 0 والاخرى 0 ولكن غندوي على هذيك ان دو اكس على اكس صافي بارك هاي حسبنا اف دو اكس سور اكس لقينا عطاتنا ان نومبر واش غادي نقدر نعطي اون انتربريتاسيون ديريكتومون لا داك لو نومبر الوحيد اللي تنعطي موراه لانتربريتاسيون اف دو اكس سور اكس هو 0 او لا خرجت لنا لانفيني هادشي ديفيرون دو 0 دونك اشنا هي اش غادي خصني اشنو هي لا ليميت اللي خصني نحسب من عندي عقلي معايا بلا عقلي معايا بلا اف دو اكس موان اكس لا ليميت كون x tend vers plus l'infini ديال f de x moins x égal امين هنا امين الله يرضي عليك اف دو اكس غنديرو موان f de x هي x moins 2 ln x plus 1 moins x ويمشي هذا مع هذا اللي هي لا ليميت quand x tend vers plus l'infini moins 2 ln x plus 1 directement il y a moins l'infini car h quand x tend vers plus l'infini ln x égale اش هي الانتربريتاسيون اللي غادي نقدر ندير واقيلا هادشي روينتو لا سير كتبتي لا تما بلاتي كتبت بلاتي ديك ان اكس بلوس غادي هاكا شدي اللعبه ماشي تساوي بعدا ماشي فين هي ايغال بلس l'infini صافي قلنا دابا شحال حسبنا من ليميت 3 ليميت هما راه مازال ما جاوبناش على الانتربريتاسيون اون ولا اور ولا بويسك بحال x tend vers plus l'infini égale plus l'infini نكتبوهم هكا متابعين ليم اكس x احسن اور بالضبط كنتي قلتي لنا كتبوهم هكا ماشي متابعين ماشي وحده اخرى ايغال 1 عقل ومن هنا تنحفظوا القواعد شفتوا علاش كنا خدمنا هذاك الشيء في الاول كذا واحد الورقه درت نصارى فوتوكوب اييه فوتوكوب عقلتي عليها انا مشيت درت انت دونك donc CF admet malo انا صار ما جبتهمش لينا donc CF admet une branche parabolique de direction اشنو هي لا ديريكسيون ديال هاد branche parabolique ها اللي تيهمنا هو هادو هاد لي زانفيني ما توصلهمش لا droite d'équation y est égale à 1x اللي هي x صافي de direction la droite d'équation h y égale à x voisinage ملي تنجيب هذيك x هذاك a من هنا صافي au voisinage de plus l'infini اش هادشي سولكم عليه بزاف هاني قلتها لكم هاني قلت لكم داك السطر دار لي ترونو هو في الحق خصني نديرو هنا صافي هذا جاوبنا على لا كيسيون 2 لا كيسيون 3 اش قال لك étudier la position relative de CF et la droite يعني خصنا l'exercice الاولاني زدت لكم عاونتكم اكس موان اكس فوالا
ليكزارسيس الاولاني انا عاودتكم قلت لكم ديروا ليتود دو سين ديال اف دو اكس موان اكس. هنا غادي خصني ندير انايا طابلو دو سين الراسي. خصني نحسب اف دو اكس موان اكس ايكال شحال؟ هي اكس موان 2 ln اكس بلس 1 موان اكس. بغي يمشي هذا مع هذا موان 2 ln اكس بلس 1. واش انا غادي ندير شي حاجه بوزيتيف الوغ لو سين ديال اف دو اكس هو ديال شي حاجه؟ لا. واش ندير الضرب؟ واش ندير قسمه؟ ما كاينش. دونك ديريكتومون بنحل هذه المعادله 2 ln شحال كتساوي هي لقيناها ماشي ليميت بلس 1 ايكال 0 ايكيفالون ln x égale moins 1 sur moins 2 اللي هي 1 sur 2. donc x égale e puissance 1 sur 2. حليت المعادله نقدر ندير طابلو د السين. شوف بدر شوف بدر انا غادي نقلبو معاك والله العظيم غادي نقلبو معاك. المغرب راه مغرب الحظيه الطبل داير هادشي ماشي عن قصد. حلال. التليفون لا هاو بوزيسيون فين هو التليفون اش ديالك؟ تيري مرات وقال لنا شحال جوج نسيتو. انت ساكت علاش؟ راه ماشي خصك تنسالي خصك تنتبه معايا وانا تنسالي. اسمع الاجوبه اخر ما جاب الاجوبه. اي دلتا لو سين منين بنجيبو؟ اخي خص انا هادشي اللي قبلك. ناقص منين تنجيب منين تنجيب لو سين؟ منين؟ هضري معايا. من الان موان دو الين دونك موان بلس اذا كان بوزيتيف او دوسو هنا او ديسو فوالا سي اف ولكن تكتبوا سي اف او دوسو بلس باقي عندك 2 داليتا صافي. هذا الدي هذا سماو الدي حنا بحال صافي. سي اف او دوسو صافي. ليكزارسيس 3 سيادنا يلاه دغيا ليكزارسيس 3. درتناه لا دابا بنصحح. بقنا يديك الاخرى. اكزارسيس 3 من علي هنا